السلام عليكم مدرب نادي سبورتينغ بيداوي، جو مابيل كوندي امارا. الحمد لله دازنا مقابلة زوين. Aujourd'hui on a joué la finale. Nous étions très heureux d'être là. Et pour moi concernant le match, c'est très difficile voilà d'accepter ce résultat, mais Cora y a dit on a joué contre une équipe qui est championne d'Afrique, qui est beaucoup plus équilibrée, qui est championne du Maroc à plusieurs reprises. Pour moi, c'est facile aussi d'analyser, donc nous devons travailler. Je félicite les Phares pour leur victoire, elles ont mérité. Bon, après, il y a une deuxième place à aller chercher en championnat. Inch'Allah, Adna des difficultés aujourd'hui contre les Phares, mais la semaine à venir, on va rebondir Inch'Allah en championnat. C'est tout à fait normal, je suis très content de mon équipe. On est en phase de se construire. Adna un projet en chantier, c'est tout à fait logique. Nous félicitons l'adversaire et voilà, on se battra inchallah marakhoura pour rebondir encore une fois. Shukran bzaf. المقابله كانت قويه بزاف حيت كنا عارفين الخصم ديالنا شكون، ماشي كشي خصم اللي غادي تجي تقول صافي حنا راه رابحين ولا هادي. حنا بالعكس جينا عازمين باش علاش هاد اللقب ما نديوه الشحنه ان شاء الله ونفرحوا به، ولكن الفريق تيبقى قوي بزاف وعنده القاب تبارك الله، هو اللي معروف في المغرب بصفه عامه. وكما قلت نرجعوا ان شاء الله البطوله اللي تبقى تابعنا وندابزوا على الدوزيام بلاص باش نمشيو ان شاء الله حنا تشامبيونز ليغ نفسو معاهم تما ونهزوا برايه البلاد ان شاء الله تما. علاش لا؟ لا سبع دورات اللي هما صعاب، ما تحسماتش لحد، انا باقي ما تحسماتش شكون دوزيام شكون ثوازيام، باقي كلشي تيقاتل وغنبقاو نقاتلو كما قلت لك حتى لافان ديال البطوله، وان شاء الله غادي يكون الحسم ونتمنى وحنا عازمين. دابا لاكوبا مشات بيدينا ونتمنى واحد زعما لافار حتى هما علاش لا، وان شاء الله دوزيام بلاز ما خصناش نفرطوا فيها حيت مين جينا حنا عازمين سبورتينغ بان ان شاء الله هذا العام غادي نمشيو للشامبيونز ليغ. عليكم شيماء كريم لاعبه فريق سبورتينغ كلوب كازابلانكا. كيف ماشي المقابله اليوم كانت صعبه علينا شيئا ما، بحكم ان فريق سبورتينغ فريق شاب طموح، نقدر نقول لك خانتنا التجربه اليوم، مي الحمد لله دي اكسبيريونس دازت. حنا غادي نحاولوا نخدموا على الاخطاء ديالنا ونحاولوا نحافظوا على المركز ديالنا في البطوله الوطنيه ان شاء الله، ونقولوا كلمه ديالنا ان شاء الله في قابل الاستحقاقات ان شاء الله. هي بحال قلتي وقع علينا واحد الخلل، هذا غادي نعاود نقولها لك، هي تجربه خانتنا بالنسبه لنا. حنا فريق كيتكون بالنسبه ديال 80 حتى 90% من اللاعبات شابات، هذا الشيء ما كيمنعش اننا نخدموا على راسنا ونزيدوا نخدموا ان شاء الله، والطموح ديالنا راه غادي يكبر ان شاء الله. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب، بارطاجيو الفيديو وديروا جيم، وتابعوا الدار على مواقع التواصل الاجتماعي.